انا قلت لك هذه تحسب فيها الدار تاعي انا. اه. هي ماهيش دار تاعك. هذه براكه، الذيب خير مني. وين تبات هنا؟ ايه ها. هات النوطران. ها. هنا ترقد، هنا كلش. هنا كلش. إيه. عايش مع القطوط، الحالة قايمة. القطوط، الحناش، كلش. هذه هي دار الحو باش تشوفوا معانا، ها هي كي هنا يبات حسين في الشتاء، في الصيف، في الربيع، هنا يفوت الفصول وكل. 40 سنة، 40 سنة وانا لبرا. 40 سنة وانت عايش إيه، برا. والله 40 سنة وانا لبرا. إيه، الولاية complète تعرفني، 40 سنة وانا لبرا بلال. اه. هو قلت لك اخي، قلت لك عندي ديبلوم. توا ديبلوم؟ تاع السباغ، تاع peinture. إيه، ما لقيتش خدمة به. وبوتفليقه قال لي اعلن على الدبلومات هذو، وقال الاولوية للناس هذو، بصح احنا ما شفناش الاولوية للناس هذو. عطاونا الدبلومات تاع التحريميت، ديبلوم هذا في السجن يمدوه لك تاع كي تخرج راك سراق محترف. هذا الدبلوم هذا واسك سراق محترف، ما يقولكش الدبلوم هذا انت غلطت غلطه في حياتك روح تخدم على روحك. يا انا درت ال dossier مغطوني فيه خطرتين وانا ندير في ال dossier للمدير تاع la cité. اه. والله يا بلال غير مغطوني فيه خطرتين. واش ندير انا بديبلوم؟ لا سكنه، لا مرا، لا ولاد، لا دار، لا دوار، لا عيشه في الدار، لا حمدي يقرا في الجامع. ونقول لهم انا هذا حاشا، هذا حاشا، هذا ماتوا عليه جدود، هذا تسمى اللي يقيس هذا راهو رخيص من الرايس وهبط. هذا حاشا، هذا ندافعوا عليه كيما قال الحل. بصح وينهم الحقوق تاعنا حنا اللي مدونا الحقوق الرئيس؟ باغي دار في الباطيمات و... يا 50 سنة درت ال dossier انا من 86 تاع السكنة، من 86 محسوب انا 86، من 86 ل 2015 قدام سنة. واحد 28 سنة. واحد 28 سنة. كيف انا ال dossier تاع هذا مازال ما لحقش خلاص. كيف واحد عنده في الباطيمات، هو هنا عنده 3 سكنات في الباطيمات، وهو عنده سكنة له. منين جاب السكنات هذا؟ حنا مازلنا فرد حل، مازالت لنا المترة تاع القبر. شبر. الشبر تاع القبر هذاك مازال. قول لهم هذيك يا حسين، ها انا في بركتي مدى الحياة. هاستن بقى لنا شبر تاع القبر، انا نطلب منهم يمدوه لنا، يروح الواحد يحفر ويسكن فيه حتى نهار يموت فيه، parce que ما عندنا لا دولة لا رايس لا حكام لا والو، كل شيء يمدوا فيه البني عمهم ويديروا في القوالب للشعب، وموصيين الصحافة، موصيين الاعلام، هاك واش دير، هاك واش دير، يبين الحق، يبين الحق. تروح للمسجد تقول له كش ما تعاوني، يقول لك اخويا احنا ما احنا الدولة منعت علينا المعاونة، الدولة قالت لك ما تلمش الارهاب، ما قالت لكش ما تعينش الزوالي. المنافقين لا اما هذو اللي راهم حاطين روحهم نهار الجمعة كل قال ربي، قال ربي. ربي هذا وين تعرفوا انت ربي هذا؟ يا ربي هاو قدامك، هاو الشي الزوالي هاو قدامك، هاو قدامك. هذيك. وهذه واش ديت؟ هذيك تغدى هنا؟ قريت بها قبل القطوط. إيه، وزير شؤون الدنيا خطره يقول حنا لمينا 150 مليار. إيه، 150 مليار لميتها مديتها لبني عمك، ما جيتش قلت ها الزوالي رواح هاك انا اعطيني نخدم وحاسبني، حاسبني اعطيني نخدم عامر وحاسبني، ادي صوردك. درت l'ANSEJ؟ ايه ما يعطيوكش l'ANSEJ. ها؟ l'ANSEJ ما درتش. درت عندي ال dossier عندهم. وشي هو تم، وشي هو باغيين الرشوة، باغيين قلت الرشوة. يطلبوا عليا الرشوة. ايه باغيين الرشوة ولا يحوسوك شي ما عندي اختي ولا ما تروح تفري لي، خاطر ما كون درك تروح تقول لهم هو طلب عليا المدير الرشوة يقول لك تكذب، او انت كيفاه مدير كيما هذا، وهو اكبر منافق هذاك هو المدير اللي راهم حاطينه فم. ايه تدفع dossier يقول لك ما كانش ال dossier، واه قريب واحد 20,000 عبد كل دواصه ما راحوش غير تاع حسين. انا 50 سنة وانا نجاهد في رب البلاد هذه، 50 سنة وانا نطيش لبرا، 50 سنة وانا نطيش، نص قرن من عهد الديناصورات. لك حنا الدوله، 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 لا هم يحزنون. الدوله تاع الفيران تربح خلاص. ها انا، ها انا، قول لهم تاع هذيك ها انا، ها انا. ها. قول لهم ها انا، ها انا في براكتي مدى الحياه. آه.